السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن، الناس اللي راهم يعطونا في الاراء تاعهم نقول لهم حمر ليكم. الناس اللي راهم في les commentaires راهم معنا فاني، رانا نتواصلوا مليحة، انا ندي من عندهم وما يدوا من عندي، وهذه كيما الدنيا تمشي، كيما هاك الدنيا تمشي. بنادم لازم يكون متفتح، ماشي مبلع على روحه، قاعدين في بيروات ثلاثة تاع الناس ولا اربعة تاع الناس يهرسوا برك، ما يعرفوا لا كرة قدم لا والو، يتهرس برك. صح، لازم اللي يحل راسه باش يدي باش يتعلم. امام الغزالي مي سقساوه كانت عنده 90 عام، قال ما زدت نقرا ونزيد نتعلم. امام غزالي قال له ما زدت نقرا ونزيد نتعلم. شو كيفاش هذه هي. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم جينا فانيك نتكلموا على بعض الامور تخص المناصر تاع الفريق الوطني الجزائري، رغم ان المناصر هاد الناس دخلوا في يأس، دخلوا في نرفزه، دخلونا في كلش، دخلونا في كلش. واحد الصوالح صراو وضرب نهضروا اليوم. شوفوا انتم معايا هذه، شوفوا انتم معايا في تعرفوا المعنى تاعنا. شوف هنا الفوق ذاك ال titre الصغير تاع زاتشي يرفض يقرر دعم، هاي انا قدامكم هنايا الكراس تحت الضغط، ايوا قاري قدامكم. حنا بسم الله الرحمن الرحيم. هذا زاتشي، مسيو زاتشي، ماشي مسيو زاتشي، اللي داروك في جابوك حطوك في الرئاسة تاع الاتحاد الجزائري، الاتحاد الجزائري. قلت نرفض تحميل المدرب الخسارة. غادي من بعد نجوكم بشوية بسياسة ونقلبوكم في بزاف صوالح. قلت باللي بصح فاش في اللعب contre ليبيا، في الخطة ماشي هو اللي جاب اللعابه. انا تبان لي باللي نتوما راكم بيتقلوا عليه ضغط وما تحملوش مسؤولية. على بالنا باللي ماشي هو، ماشي الكراس هو اللي جاب اللعابه. نعرفوا باللي جابوا له لعابه، نعرفوا باللي نتوما اللي فرضتوا عليه لعابه. بانت trois changements، ثلاثة من البارادو دخلوا direct plaisir، راكم تدخلوا اللعابه تاعكم plaisir، راكم ديروا فيهم plaisir. ومن بعد غادي ونزيدوا فانيك دروك ندخلوا في المعنى تاع هاد الزوج تاع اللي هدر، ماشي زاتشي هدر، ماشي الكراس هدر. حنا نتحدى اي مواطن جزائري واي مسؤول جزائري في هذا الكلام اللي غادي نقوله. مدرب الكراس normalement هو يدير ندوه صحفية قبل المقابلة، مور المقابلة، كما تعودنا في شلنا في البي ان سبور، شلنا كاع les équipes، كاع الاندية كاع يديروها. نتحدى اي واحد الا شلنا حنا الحاج محمد روراوة رئيس الاتحادية الجزائرية الشرعي، رئيس الشرعي للاتحاديه الجزائرية، الا هو كاش نهار مور المقابلة هو اللي دار ندوه صحفية مع الصحافة. نتحدى اي واحد. حنا كانوا من يوروه في التينار يهدر مع الصحافة، ولا يوروه في السطاد يهدر مع الصحافة. jamais مور المقابلة قعد وهدر، jamais قعد كيما هكا وقعد يهدر. قال لهم هذا زاتشي، قال شا قال لكم هذه الشعب فاق، الشعب فاق، الشعب عارف شا كاين، وعارف بلي نتوما علاه جيتو، وعارف علاه راكم تخدموا، علاه من راكم تخدموا، راكم عارف كل واحد شتا لا خدمتو، عارف كيتا زاتشي، عارف حداد، عارف ود زميلي، عارف كاع الناس شتا هما لا خدمتهم، شتا لا خدمتهم بالواحد. الشعب كاع راه عارف. باش تجي تكذب علينا الكذب هذاك كذب فيه، ملي تروح بغيت تجيب شريك، بغيت تخدم مع شركة faïence، ولا بغيت تخدم مع مونطاري، هذه الشركة الاخرى، ذاك الاشهار تاع مونطاري هذاك، روح خدم، روح كذب عليهم. حنا لهنا ما تكذبش، نعرفوكم وكاع صوالح، كاع نعرفو كاع صوالح، ما كان لا تكذبوا علينا. شا قال لهم؟ قال لهم التربص كان متاخر. التربص كان متاخر. حنا نعرفوا انت mais جيت le 20 مارس، مسيو مدرب توفيق قريشي، الله ينجحوا في كاع المجال، الله ينجحوا ان شاء الله بربي وين ما يروح ناجح. نعرفوا باللي كان داير زوج خطرات تربصات، دار التربص الاول وفيترا منه لعابه، ودار التربص الثاني وفيترا منه لعابه، صور 23 joueurs، يا صور 23 joueurs، ودا من اخير ما انجبت الجزائر في اللعاب المحلية. نعرفوا احنا هذه الحاجة. شناكم انتوما mais جيت قعدت فوق ذاك المسمار، ماشي كرسي، قعدت فوق مسمار، فوق tuyau. شا قلت لهم؟ الاولى قلعت توفيق قريشي، قلت لهم راني جايب مديرية فنية كبيرة، جبت واحد عنده كبير، ما جبتش مديرية فنية كبيرة في الافكار، في المشروع تاعهم، عندها خطوط عريضه، عندهم منا عندهم. لا، انت روح جبت تكلوين عنده 87 عام ولا 75 عام، والله ماني عاقل. روح جبت، قلت لنا فنية غادي نجيب مديرية فنية كبيرة، انت روح جبت كبير في السن. حنا خسبنا مديرية فنية، انت غلطنا، قلنا مديرية فنية كبيرة، حنا خسبنا كبيرة في الخدمة ماشي في السن. انت روح جبتو هذا مسكين، جبتوه كبير في السن اللي مازال ما باش، مازال ما خدمش، مازال. انت علاه جبت هذاك تيكلوين؟ ضرب نعطوه هذه شوية، سمحوا لنا غادي نخرجوا الموضوع. جبته خاطش علاه هو كان مدعمك، كان اللعابه تاعك كان يديو les équipes، كان يمشي لك اللعابه تاعك يلعبوا في les équipes، يعرضهم على les équipes ويديهم يلعبوا في les équipes. هذا هو اللي جبته، كلي شغل رديت له الجميل، رديت له الجميل. هذه هي تاع تكلوين. وطردت توفيق قريشي، وضرب كانت تقول بلي كنا دخلنا في تربص متاخرين. انت اخرت التربص. ونزيدو فانيك نهضروا نقطة واحدة أخرى فانيك، والسبب تأخر قال لهم، وكاين سبب واحد آخر تاع الإقصاء تاع المحلي، إقصاء تاع المحلي. شا قال لهم؟ قال لهم السبب تأخري في الرئاسة. أنت مين جيت للرئاسة حبست البطولة 4 mois، هاو تهدر أنت، هاو أنت تهدرك حسبنا حنايا ما نفهموش، ولا رانا ناكلو من ولا كي ولا شاك حاسب، هاو شاك حاسب. هاو انت كي تجي تكذب علينا دروك. انت قلت لنا باللي